تساءلت مجلة جون أفريك عن غاية الجزائر من بناء ما قالت أنها قاعدة عسكرية جديدة قرب الحدود المغربية. وقالت أن بعض وسائل الإعلام المغربية بدأت منذ بضعة أيام في التعبير عن القلق حيال بناء الجزائر لمدرج هبوط تكتيكي جديد بالقرب من بشار غير بعيد عن الحدود. كشفت المجلة استنادا لبيانات وخبراء أن الحقيقة أكبر بكثير بقيام الجزائر بتأمين جميع حدودها واستثمارها بشكل كبير في الجنوب من منطقة الساحل إلى ليبيا. معي بهذا الصدد مشاهدينا الكرام من الجزائر العاصمة دكتور أحمد ميزاب الخبير الأمني والجيوستراتيجي. دكتور ميزاب، أهلا ومرحبا، شكرا على تلبية هذه الدعوة. ما حقيقة هذه القاعدة العسكرية الجزائرية الجديدة كما توصف والقريبة من الحدود المغربية، وما الهدف منها؟ سيد ميزاب، هل أنت معي؟ نعم، أهلا وسهلا بك. تحية طيبة إليك وإلى كافة المشاهدين أهلا بك. استمعت إلى سؤالي سيد ميزاب؟ نعم. تفضل. في الحقيقة أولا الحديث على هذه القاعدة، خلينا نقول أننا أولا نتحدث على استراتيجية متكاملة تتبناها الجزائر في إطار التكيف وكذلك مواكبة طبيعة التحولات الحاصلة على المستوى الإقليمي، وكذلك التحولات الحاصلة في مفهوم التهديدات الأمنية، خاصة التهديدات المتعلقة بالحروب الهجينة وكذلك الحروب الغير التقليدية. وبالتالي الجزائر تسير في إطار استراتيجية متكاملة واضحة لتعزيز قدراتها الدفاعية، في إطار كذلك تطوير من قدراتها على المستويات المختلفة. وبالتالي الحديث على هذه القاعدة ليس محصورا في إطار ضيق، لأن المقاربة لا تبنى في هذه السياقات، وإنما هي تبنى في إطار منظور شامل وكذلك بأبعاد متكاملة، لأنه لا ننسى بأن هناك تحولات عديدة على مستويات مختلفة وبأبعاد كذلك مختلفة، وبالتالي يستوجب أن يكون هنالك تعزيز لهذه القدرات. الجيش الوطني هو جيش مبني على أسس استراتيجية، وكذلك يؤسس لخططه وفق رؤى استراتيجية بعيدة المدى، وانطلاقا من ذلك هو يتحرك في هذا السياق. ما جاء في هذا المقال أعتقد بأنه فيه نوع من التجاوز بعض الحقائق، أو كذلك عدم الوقوف عند بعض النقاط التي تعتبر أساسية وكذلك فاعلة في فهم السياق وفي فهم كذلك التوجهات الاستراتيجية. أشكرك جزيل الشكر سيد أحمد ميزاب الخبير الأمني والجيوستراتيجي متحدثا من الجزائر العاصمة.